الناس تغار منا شي نحب ريال، وما يهمنا حكي اليحسون والعذال. اشطح بابا اشطح. بس رونالدو يسوى 1000 رجال، ومدريد ثلثين العالم، ثلثين العالم، ثلثين العالم، ثلثين العالم. ولك رونالدو صحت بعلو حسي، ولك رونالدو صحت بعلو وحسي، اخذ لك سايبه وبيها اشتغل تاكسي. شي يجيبك ولك شي يوصلك المسي، مبكيها حراس المرمى، حراس المرمى، حراس المرمى، يا حراس المرمى، بكيها. شلوني والستة يا ستة اسمع هاي، والبرشا بكت الزلم، بس احنا بكيناها، ونين من عندكم طلع، هي مشى وغناها، جلاد من السبل لعب بما سواها وسواها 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 وسواها. ريال مدريد الملك، والأربعة شنتوها، كنا لواعيب السنة، هم السنة تفندوها، رونالدو رجله ذهب، بس كلاب نبوها ونبوها.